ماربل كيك او الكيك الرخامي هنعمله النهارده مع بعض بطريقه سهله وبسيطه، وهقول لكم على كام تريكايه علشان تعملوا بيها كيكه ناجحه من اول مره. في بوله هنحط نص كوبايه سكر ابيض او بني، عليهم كوبايه ونص دقيق ابيض منخول، وده بيساعد الكيكه انها تبقى هشه. معلقه كبيره حليب بودره ومعلقه كبيره نشا، رشه ملح ودي بتساعد على ان طعم السكر يظهر اكتر. نص معلقه صغيره بيكنج صودا، ومعلقه صغيره بيكنج باودر. هنقلبهم كويس جدا بالمضرب اليدوي علشان نتاكد ان في هواء داخل جوه المكونات الجافه، وده بيساعد ان الكيكه تبقى هشه. وتاني حاجه عشان نتاكد ان البيكنج باودر والبيكنج صودا توزعوا كويس علشان الكيكه وهي بتستوي ما تبقاش عاليه من ناحيه ومن ناحيه تانية لا. في بوله تانية هنحط 3 بيضات حجم متوسط في درجه حراره الغرفه، عليهم نص كوبايه زبده سايحه. هنقلبهم كويس مع بعض، وبعد كده هنضيف عليهم نص معلقه من الفانيليا السايله، ربع كوبايه زيت نباتي، ومعاهم كوبايه حليب رايب. ولو ما عندناش ممكن نجيب كوبايه حليب عادي ونحط عليها معلقه صغيره خل. هنقلبهم كويس جدا مع بعض، وبعدين نضيفهم لخليط الدقيق اللي جهزناه قبل كده. ولو عندك مضرب كهرباء ممكن تستخدميه، بس انا حبيت استخدم المضرب اليدوي عشان اعمل الكيكه بابسط طريقه. هنفضل نقلبهم مع بعض لغايه ما الخليط يوصل معانا للقوام ده. في بوله تانية هناخد جزء من الخليط بتاعنا ونضيف له 3 معالق كبار من الكاكاو الخام بدون سكر. واحنا بنقلبهم لو حسينا ان الخليط تقل معانا شويه ممكن نضيف لهم معلقه كبيره من الماء المغليه. حبيت اضيف شوكليت شيبس علشان تقوي طعم الشوكولاته اكتر. ودلوقتي جينا لاكتر جزء انا بحبه في الوصفه كلها. هنجيب صينيه وندهنها زيت ونرش عليها دقيق علشان الكيكه ما تلزقش، وهنبدا نضيف جزء من خليط الفانيليا ورا جزء من خليط الشوكولاته بالشكل ده. ممكن نسيبها بالشكل ده لو حابين نعمل زبرة كيك، بس انا حبيت انها تطلع معايا بشكل الماربل كيك، وعشان كده انا جبت عود خشب صغير وبدأت اعمل فيها التشكيل اللي انتوا شايفينه ده. وكمان رشة شوكولات شيبس على وشها، وبعدين هندخلها في فرن سخن على درجة حرارة 180 لمدة تقريبا نص ساعة. وعشان الكيكة ما تهبطش لازم ما نفتحش عليها الفرن قبل تلت ساعة، وعشان نتأكد انها استوت لازم عود الخشب يطلع لنا نضيف بالشكل ده. هنستناها تبرد شوية قبل ما نقطعها علشان ما تفرولش. انا عن نفسي بحب اكلها دافية جنب الشاي او القهوة. شايفين شكلها من جوه حلو ازاي؟ هشة وطرية وطعمها خيال. ممكن نقدمها مع رشة سكر بودرة وشوية مكسرات أو مع بولة آيس كريم.
الكيكة دي بعتبرها من أحلى الهدايا اللي ممكن ناخدها معانا واحنا بنزور أي حد. لو عجبتكم الوصفة ياريت تعملوا لها لايك وشير.